تنظن الاخوان كلكم غادي تكونوا شفتوا التصريحات الاخيرة ديال الساحر حكيم زياش اللي قال فيها بالحرف: حققت دوري ابطال اوروبا وكاس العالم للاندية كانوا من اكبر احلامي في عالم كره القدم، وحتى التاهل لنصف نهائي مونديال قطر كان حلم، واخا كنا باغيين نديو اللقب ولكن ما كتبش. باقي عندي حلم اخر اللي هو التتويج بكاس افريقيا مع المنتخب المغربي. هذا اللقب كذلك غيكون الاغلى في مسيرتي، بغيت نهديه للشعب المغربي ويكون اجمل ختام للمسيره ديالي قبل ما نودع الملاعب. هذا الفيديو في خاطر اي واحد تيقول ان حكيم زياش ما بقاتش بلاصتو في المنتخب. شوفوا الشباب على تمريره من منتصف الملعب، حط لك كره في مربع العمليات، بحال التمريرات ماركة مسجله باسم زياش. حكيم من والو يقدر يعطيك هدف cadeau ويقلب الماتش لصالحك، وبحال هاد النوعية من اللاعبين قليل فين نلقاو بحالو. فراه نشوفوا مثلا ريال مدريد بعد اعتزال توني كروز، فراه ملي مشاو هما تيفتقدوا للتمريرات الساحرة ديالو، واكبر دليل هو نتائج المباريات الاخيرة ديال ريال مدريد. حكيم زياش واخا يكون ما بقى عنده ما يعطي، راه خاصو يكون حاضر في التشكيلة ديال المنتخب على الاقل، تكريما للمسيره ديالو والتضحيات اللي قدم باش يلعب مع المنتخب المغربي، وبالخصوص في هذه الوقيته اللي العالم كامل ضده، مورا ما بين على الدعم ديالو لخوتنا.